ليك عم قساي معك، قساي معك، قساي. ايش في؟ ايش في؟ أنا بدي أحكي بالأول. لا أنا اللي بدي أحكي بالأول. اسكتي أنت يا كركمة. أنا كركمة ولا عورة؟ اسكتي أنا عورة يا جرجوعة. مينو معروف، مينو معروف، بدنا نفهم ليش هالزلمة إيه كل قد مينو معروف. لأنه أنا بدي أحكي لأنه حبني لإلي بالأول. لا حبني لإلي أنا بالأول. يا عم تبسطونا يا عم، مينو معروف، صارت وحدة تحكي بترجع تحكي الثانية، مينو معروف. كان معي لإلي من الأول. لا كان معي لإلي أنا بالأول. يا جماعة بدنا نعمل محضر نعرف هالزلمة ليش هيك القتلة، اتفقوا أي وحدة بدها تحكي وخلصنا. هيدا زلمة أنا كنت أظهر معه. يا عمي شو بدك فيها؟ كذابة، أنا اللي كنت أظهر معه. لا لا أنا بدي أحكي. لا يكون لا يكون لا يكون. أنا رح لاقي حل منطقي لأني الشرطي المندوب أكبر فيكم بالعمر، هي تتفضل تحكي. تفضلي حبيبتي احكي انت بالاول. لا والله ما بيصير، انت مبينة اكبر مني، احكي. لا والله ما شغله واضحة، طلعي احكي انت. لا ما بيصير ولو يعني جيبي حيلا حدا بيعرف قد ايه الفرق بيننا. انا ولا ممكن احكي قبلك، مش مستحيل. no way، ولو ما هو عم يقول الاكبر تحكي. ايه كرمال هيك لازم انت تبلشي تحكي. معقول؟ ما انت شو يا عمي خلصونا يا عمي، يلا وسع على الدجاج بدي اكل يلا. بتعرفي شو؟ في كافيه هون كثير مهضومة لذيذة قعدتها، تعي نروح نقعد فيها نشرب فنجان قهوة على رواق. أكيد بنروح، أصلاً ليش أنا وياكي عم نضيع وقت بهيك جلجوء؟ لك على شو عم نتخانق؟ تعي نروح أنا وياكي بنحكي عن ال shoes. شو عليك؟ شو نسونجة؟ يا عيبي شو معليك شو نسونجة؟ خنقت اثنين رفقة كثير بيحبوا بعضهم. من وين بدك؟ من وين؟ من وين؟ لك تفو عليك. اشو هالجملو؟ بس انا الشرطي المندوب. كتير سلبي شو.